مساء الخير. واش راكم بخير؟ ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير. واليوم رايحين نبدلوا شويه لا روتين هذيك تاع الطياب تاع ماشي تروك تو سا. رايحين ندخلوا في اوتر شوز. شوفوا البنات، حنوريكم لوندروا وين راني نخدم. يعني وين نخدم نديروا لو مونتاج تاع لي فيديو تو سا. ديروا في بالكم بلي عندنا مونتاج افير، عندنا ان طرافاي. دونك انا هاد لا طابل هذه، شوفوا هاد لا طابل هذه سي اون طابل تاع لو جاردان. اوكي بون تبدل الحال وكاع بدات الشتا طيح وكلش. جي بونسي كنت ندخلها ما نخليهاش برا اي جو في لوتيليزي اون طونك بيرو، باسكو بنتي عندها البيرو تاعها ما تحبش لي مسولها. راهي تضحك. حنا الفيديو تاعنا هكذا فيهم ضحك فيهم بكا فيهم راكم تعرفوا كيفاه خلطناها كاع بيناتنا الجزائريين بيناتنا. دونك جي بريفيري ندخل هاد لا طابل هذه اي جوتيليز بور مون بيرو باش نخدم فيها كامل. وراني حطيتها في لول باش نستعملها هكذا في الدار ونخدم بها. دونك هذا هو الدوزان تاعي اللي نخدم فيه لي فيديو تاع يوتيوب. فوالا عندي مون بيسي، عندي باش ندير لا كاميرا كيما تكونش انا بنتي، باسكو بنتي هي اللي راهي تعاون فيا. دونك جي مون موديل بون نخدم هنا. دونك جي بونسي انا اليوم نديرو هكذا، نعطي لكم نصائح لوجه الله. نصائح فوالا جو نعطي لكم دي كونساي لوجه ربي سبحانه. سي تري امبورطون. ما تقولوش بلي اتونسيون ما تفهموهاش غلط. كاين بزاف اللي يفهموا غلط. حنا كي نديرو دي شان وكاع ماشي نديروهم باش نتبهاو، لوين دو لا اتونسيون، لوين دو لا. كاين بزاف بون يديروا لامبوسيبل، يبداو يشريو هذوك دي تروك وكاع باش يتبهاو قدام الناس. نو، انا دوزاني هذا دوزاني تاعي انا اللي نستعمل به، وحبيت نقسم معاكم دي كونساي ونعطي لكم دي كونساي و فوالا باش نتوما تتعلموا وحنا نتعلموا. مازلنا كاع نتعلموا، ما بدانا حيين انا نتعلموا. فوالا حبيت برك نعطي لكم واحد حاجات. نحي هادو، شوفوا البنات، حاجات بالك بزاف ما يعرفوهمش ولا تخفى لهم. لازم دايما يكون عندكم سرابت هكذا، تكونوا كاع ما استعملتوهمش، ما تستعملوهمش كاع. بون انا عندي هذا اون دوبل، عندي هذه وعندي واحده اخرى معها صغيره، مي بون ما وريتها لكمش. دونك شوفوا هذه، شوفوا هاد السربيطه هذه. نقول لكم كان راني الدات، دوك نقول لكم شوفوا مازال ما حطيتش فيها يدي. يعني خذوا تجارب من عند الناس. علاش داروا لنا هاد لاشين هادو شوفوا كيفاش هاد الكور هادو كيفاش واش خمموا، داروا دي شان باش الناس تتعلم وباش الناس تكون عندها بليس دو كونيسونس سور بليزيور شوز. فريمون نشكرهم هاد الكور هادو. فوالا باسكو سي يوتيوب، سي اون فيليال دو جوجل و سي امريكان. شوفوا هاد السربيطه هذه عمري ما استعملتها. سنة تشوفوا نتفكر سيتي en 2002 en 2002. مولاتها الله يرحمها، مولاتها ماتت. هذه اللي دارتها لي ان كادو، جابتها لي من الحج. وشوفوا جامي حطيت يدي عليها. درك نفهمكم علاش ما حطيتش يدي عليها. وراهي عروستها الباس دي بوب في لا تلفزيون، ما نذكرش اسمها، تكون سيغمون تسمعني ولا تعقلني. على الناس هادو تربيت معاهم وكاع، وكانت جارتي الحاجه دارتها لي كادو. دونك خليتها. علاش خليتها؟ دوك نفهمكم. دوبي 2002 نو سوم ان 2020. علاش خليتها يا ناس؟ بالكم وردوا بالكم، الدنيا هذه راهي ما ترحمش، من الصباح العشيه ما على بالناش واش راح يصرى. بعد الشر سبيطار، بعد الشر. دونك الا تجيك شده تصيبيها تديها معاك، بعد الشر سبيطار تديها. عندك باغ اكزومبل هكذا خبر
بعيد الشروافات في كاش بلاد بعيده تدي معك السربيطه تاعك نقيه. اذا رحتي للسبيطار تدي معك السربيطه تاعك نقيه، ما يضحكوش عليك الناس. سي تري امبورطون. ماشي تبقاي لا ديرنيير مينوت تاك تاك روحوا شريوا لي، روحوا جيبوا لي، روحوا. علاش ديري هكذايا؟ علاش ديروا هكذا الوغ كيكونوا عندكم نساوهم؟ يعني عندكم دي سيرفيات فو لي زوبليي. شوفي عندك سربيطه نقيه، شوفي هذه يعني نعاود كالكو انا نكرر في الهضره باش تدخلكم في رسانكم. دونك تخبيها ما تخرجيهاش كاع، انسيها. شوفي باغ اكزومبل تجيك خرجه دون ان اوتيل، تجيك عرس، تجيك فرح، يجيك فرح، ديريهم في خزانتك. الى عندك لوميديتي ولا ديرهم الكافور، سينو تخليهم هكاك وتخبيهم للشده. عندك هذه، عندك بلغه، سي تري امبورطون، لازم عندكم بلغه تخبيوها ما تجبديهاش كاع. هاي يجيك سبيطار ما نمرضوش حنا on n'est pas des gens qui tombent pas malades. حنا نمرضوا كيما كاع العباد. دونك تخبيها في بلاصه، ديريها ميم دون اون فاليز. ديري سرابت، ديري بلغه، ديري بيغ دو با، ديري دي شوسيت، ديري ان شامبوان، ديري كامل واش عندك كل يوم ديري فيه حاجه وغلقيها ونسيها. وما تنسايش ديري معاها شويه فلوس. الفلوس ما تبقاش لا ديرنيير مينوت تطلبي وتسلفي باش تقولي لهم روحوا شريوا لي ولا روحوا جيبوا لي، ولا ديري معاهم لي بي خضر وخبيها لداخل وغلقي عليها. كاميرامان تاعي يضحك وانا هاد لاشان هادي كي بون نموت ولا نكبر ما نقدرش، بس ما في كي على تروح تديها هاد لاشان باسكو راني نعلم فيها اي تو سا سي امبورطون. دونك فوالا هذه هي. نروحو نبداو في الحاجات اسونسيال لازم يكون عند المرأة. ينسى علاش تطيحوا بروحكم؟ ما فهمتش علاش النساء يطيحوا بروحهم. ما تحب تماكيي، ما تحب تلبس، ما تحب يعني الا لبست تلبس كي تكون خارجه، الا تقال سماكي لازم يجيها عرس مره في 20 سنه. حيينا يا عمري. ويلا جاها ويلا تخرجي ديريك الريحه غير باش تروحي للحمام. واش كانت لك عيشي اليوم وغدوه يفتح ربي سبحانه. دونك نقول لكم واش من حاجات رايحين تسحقوهم، سي اوبليغاتوار في الدار. لي فو اتر كوكات ميدام، لازم تكونوا. وكاين حاجه، علموا لبناتكم يكونوا كوكات. الاج دو 13 ans تعلمي بنتك دير لا كريم في وجهها، لا كريم جو بار ديك اتونسيون ماشي تقلبوها تقولوا الماكياج. جي با دي لو ماكياج، دي لونتروتيان. انا ديجا هذا انا حنوري لكم سي لونتروتيان، سا نا ريان افوار افيك لو ماكياج. علمهم، تتعلم الطفله من صغرها elle s'occupe de sa peau, elle s'occupe de son corps. ماشي طايحين غير على شعركم. انا نشوف طايحين بالليسان وطايحين بهذه. نو لا بو تاعنا دي تري فراجيل. ما تنساوش ابارتير دو 30 ans لو كان ما تقوموش بها اذا elle va se rider ومن بعد تندمي. ماشي لا ديرنيير مينوت تجري تروحي ديري كريم. نو سا سير ريان. لازم دايما صباح وعشيه. فوالا. كي تفوتي تشري المواعن وي سي بيان، تفوتي تشري المطارح و شو سي با كوا المخايط وكاع سي بون، بصح باش تفوتي الكوسميتيك لا ايبا نو مدام، لازم تروحي الكوسميتيك تبقاي فيه عمرك، خلي الاخرين يديها الواد. بون نحن نقول لكم واش. وكاينه حاجه اتونسيون، راه بالك كي فون ريكونفيني. الوغ لو كوسميتيك لي شامبوان تو سا الا عندكم غير خبيوهم على حساب على حساب لي كا اللي راهم يطلعوا. il se peut qu'ils vont fermer encore les magasins ونحصلوا نولي ما عندنا والو. بون حاجات اسونسيال لازم يكونوا عند المراه في الدار. دوك نقول لكم شنو. مادام لازم كي دائما يكون عندك ان غوماج. اليوم راني نوري لكم هكذايا تاع لي كوسميتيك، مي لا بروشين فوا ان شاء الله نديرو دي برودوي او ناتوريل. دونك لو غوماج لازم دائما يكون عندك ان غوماج تو لي 3 جور.
كل 3 ايام. ما كيش رايحه تخسري والو، راكي قاعده في الدار لي زابريميدي يقعد تشوفوا هذوك المسلسلات وتشوفوا هذاك النهار وشي با كوا تو سا. استغل اوكيب توا دو تا بو يا عجبه واش كاين، ما فيها والو. دونك هكذا عندك ان غوماج تحكمي لابريميدي كل 3 ايام ديري لو غوماج. سا كوت با شير، تروحي وديري تشريه وتحطيه في دارك باسكو هدايا او موان سي الا ديريه 3 فوا باغ جور 3 فوا باغ سيمين بوتيتر يشد لك هذا واحد 4 شهور 4 شهور. اي بي سي با شير، فوالا سي با شير. تجيبيه اشريه حطيه في الاخر تاعك في لاصال دو بان تاعك ولا وين حبيتي، ديري مع العشيه كذا دي غوماج. لابو تاعك تريح، لابو تاعك يعني هذوك لي بور وكاع هذوك ديك لا بوسيير كاع تروح لك. دونك ان غوماج سي تري امبورطون في الدار. ميم بور لي في هكذايا، لي في ما فيها والو باسكو لا بو تحمض لا بوسيير اي تو سا. دير ان غوماج سا في بروبر، سا في ça donne un visage propre. Les filles هذو علاش لا ديروا لهم لو غوماج. لو غوماج سي تري تري امبورطون، سي تري امبورطون. تتعلم الطفله كيفاش تستكلف بروحها، ماشي حتى كي تولي عجوزه بعد تطفر فيها. فوالا دونك يلزمنا ان غوماج سي تري امبورطون. فوالا هذا نحطوها هنا. يلزم بون ما تشوفوش لي مارك تاعي باسكو انا دي مارك بون ماشي تقولوا سي كوا هاد لا مارك نروح نشري منها. نو اي سو بو بلي ما تصيبوهمش هاد لي مارك هادو. المهم تكون راه يروش لي الكاميرا مان يقول لها انتيا. نو مي سي فري بون سي با لا بين دافوار اكزاكتومون هادي. دونك عندكم اون لوسيون. سي تري امبورطون دافوار اون لوسيون ا لا ميزون. من بعد بون هذه سي اون لوسيون لي قلت لكم كوزميتيكا. بروشين فوا نوري لكم دي لوسيون او ناتوريل نديروهم في الدار. دونك يلزم لك اون لوسيون سي تري امبورطون. درك نقول لك علاش يلزم لك اون لوسيون. او يلزم لك ان ديماكيون. البنات لي جون في هادو une adolescente لازمها s'occupe de sa peau, c'est très important. Mais أني نقول لكم attention ما جبتش هاد لي مارك سبيسيالمون باش يعني نوري روحي ولا نو هادو سو سون مي مارك ا موا تاوعي انا، ماشي رحت درتهم لكم بالعاني. كل وحده والمقدور تاعها، كل وحده راهم كاينين دي مارك الله يبارك كاين في بلادنا كاع. دونك ما تشوفوش انا تاعي سي فغي دي كارني كاع مي بون كل وحده واش تنجم. انا هادو ماشي عارف. دونك ان ديماكيون وقتاش ديري ان ديماكيون سي با نيمبورط كال مومون تروحي نتيا تحكمي الله في الله ديري ديماكيون. ان ديماكيون اون يوتيليز با كوم سا. شوفوا ما ديتكمش لا شامبر باسكو سي با فيزابل. عندي المرايات تو سا درتها لكم هنا. وعندكم دي ديسك هكذايا، دي ديسك كيما هادو هكا تفوزاشتي هكذا. راهم كاينين تاني تشريو دي ديسك كيما هادو تاع لو ديماكيون. او فوالا بور لي زوتيليزي هكذا كيما هذايا. راهم هنايا راهم يتباعونا دو توت لي سورت كاع دو توت لي كاليتي دو توت لي. دونك فوالا تجيب تكون عندكم واحد هكذايا راه يشد بزاف. دونك تجيبي هكذا، تجيبي ان كوطون هكذايا. vous démaquillez à quel moment. واش من الوقت نسحقوا حنا لو ديماكيون. حنا نسحقوا لو ديماكيون à quel moment كي يكون عندنا الماكياج فقط. كون عندك الماكياج ماشي راكي ماكيي وتروحي ترقدي بهكذاك بالماكياج تاعك وبالفونتان تاعك، على بالكم بلي لا بو ان ريسبير با. لو كان ترقدي بهذاك لو ماكياج تاعك لا بو ان ريسبير با. اتونسيون لا بو تاعنا كونت اسكو ريسبير سي لا نوي، في الليل نريسبير. دونك تجيبي لو ديماكيون تاعك وتنقي كامل لا بو تاعك. من بعد باش ديري لها لا لوسيون. كاين بليزيور لوسيون دوك نوريكم باسكو انا راهم عندي دوك نوريكم. من بعد كي ديري لو ديماكيون تاعك
تنحي كاع باسكو سا va être noir يولي كحل هذايا بلا بوسيير مالغي غسلتي وجهك مالغي يبقى يولي لك كحل دونك يفو لو شونجي وتكمليها ما تغسليش وجهك ديري لا لوسيون تاعك تجيبي انكور قطن واحد اخر اللي تمسحي كاع باش يعني بوغ افريشير لا بو فوالا كاين حاجه اخرى ثاني اللي لازم نسحقوها هي ان ديسولفون بالك لي في ان ديسولفون في الدار ايت اوبليغاتوار ماشي معروف ما جو مي با دو فيرني علاش ما ديريش الفيرني علاش واش خصك ديري الفيرني وكي تجي تصلي ولا نحيه ها هو دونك il faut toujours un vernis un dissolvant في الدار en tant que femme لازمنا ديما ان ديسولفون هكذايا كذاك فيت في تنحي الفيرني تاعها ولا انايا مع الصباح بون ما نديروش كاع مع شغل مي مع العشيه نديرو يا با سوسي اوكي واحد يجي يصلي ولا ينحيه اوكي دونك يلزم لكم توجور ان ديسولفون واش يلزم ثانيك كاين حاجات لي فان بزاف مي بون كل واحد تقدروا تصيبوه ما تقدروش كاين دي ماسك يعني سا بون سي فري كو لي ماسك غاليين شويه هنايا شفتهم بلي غاليين بون سي ان بو شير غاليين الا تحبوا تشوفوا هذاك بون مارشي شوفوا هدايا تاع انا فاهم فيكم اتونسيون ما تفهموهاش غلط سو ني با بور مو فونتي ولا يعني نقول لكم هاد لي ماسك هادو تاع لو شاربون سون تري افيكاس هذاك حل فوالا كحل هذايا كحل شوفوا كيفاش داير mais il est vraiment يرد لكم واحد لا بو extraordinaire يعني il éclaircit la peau c'est fou راهو il est d'actualité en ce moment في هذا الوقت هذا il est vraiment demandé هذا le masque هذا إلا تصيبوه هنايا bah oui pourquoi pas vous l'achetez mais bon je pense pas راهي كاع الدنيا كاع مغلوقه كاع mais la prochaine fois إلا صبتو je vous conseille de l'acheter عندكم هذا وعندكم على فان دوك على فان نوري لكم دي تروك واحد الحاجات يا نساء يا البنات عندكم حاجه تغلطوا وجامي توريوها جامي تستكلفوا بها جو فوا با بوركوا جو سي با بوركوا كي تشريو دي برودوي ماشي تخبيوهم في الدار يفو لي زوتيليزي على تخبيوهم كريم بور لي مان بون هذه نقول لكم نشيت هذه شيتها من عند ليدل دونك هذه سي اون مارك نسيبوها غير دون واحد اون غروند سيرفاس ان فرانس ماشي هكذا دون دي ماغازان دونك سي اون مارك الموند وانتوما ومن بعد دبروا يسانكم كاين هنا تصيبوا دي كريم تصيبوا بوكو تشوز نصيبوهم دونك كي تكملي تغسلي المواعن تاعك تغسلي موانك يدينا يحراش وعندنا لا بو تاع يدينا لي تري سونسي بارابور نوتر فيزاج علاش طالقه روحك ما تقدريش واش فيها هذه سي غيان راني نشوف فيهم هنايا كاين هنا تاع لي كريم او سيترون سمحوا لي راني نهضر بزاف بصح نفهم فيكم كاينين دي كريم او سيترون تقدري تروحي تشريها بور لي مان فوالا من بعد درت لكم ديجا درت اون فيديو انايا سبيسيالمون بور لي مان روحوا ديروها انا ما ديروهاش ديريها كي ديريها وخبيها ديك الوصفه هذيك وديروها فوالا كي تكملي شغلك كي تكملي سكو تو في ديري الاخر تاعك واش حبيتو وجهكم مجلد ويديكم مجلدين وحدكم كاع مجلده وين راكم رايحين هكذايا لازم يفو vous en occuper mais qu'est-ce que ça coûte ça coûte pas cher hein ça coûte pas cher هذا bon donc هنايا لازمكم toujours une crème pour les mains في الدار c'est vraiment essentiel كاين حاجه واحده اخرى مي ان شاء الله مانيش عارفه اذا تقدروا تصيبوها ولا جو نسي با لويل دارغون شوفوا الا عندكم هذه لويل دارغون يعني vous êtes sauvé
vous êtes sauvé. Elle remplace aussi les crèmes. تقدروا هذه تشوفي ديريها لوجهك، ديريها ليدك، ديريها لشعرك، وين جات ديريها. هذه لي مانيفيك، هذه دو بريفيرونس واحد يديرها في الليل، ديريها كذا قبل ما ترقدي، ديريها مي اتونسيون ما تشريوش هذيك المدغوله. كاينين بزاف اللي يقول لك فوالا سي فغي ويحلف في تو سا، بون كاع الناس تعرف تحلف، يحلف لك الوغ كو سي با فغي، ماشي سي با لويل دارغون. لويل دارغون شوفوا كيفاه تجي، شوفوا لا كولور نتاعها، شفتوا كيفاه تجي لا كولور نتاعها، تجي هكذا كلير وعندها ريحه، يعني عندها ريحه. شوفوا كيفاه مش وي كي تشموها عندها ريحه. وي ما تقدروش تشموها، سمحوا لي. وي دونك هذه اللي عندكم الويل دارغون هذه فوزيت سوفي، فوزيت فريمون سوفي. راهي تنباع هنا مي بالكو راهي مدغوله. il faut savoir ناس دو كونفيونس تشريوها من عندهم، سينو الا تعرفوا ناس ولا يجيبوها لكم من المروك، باسكو هذه سي هذه تاع المروك، اوفيسيال تاع المروك. راهم يقولوا باللي هنايا رايحين يديروها، مي بون جو سي با، جو سي با. عندك هذه، عندكم انا قريب تخلص لي فوالا. بون انا فوالا راهي عندي فينوس، هنايا صبت فينوس، شريت فينوس. لا كريم ديبيلاتوار، لا كريم ديبيلاتوار سي فريمون اسونسيال، حاجه اسونسيال في لا تروس دو تواليت تاعك ولا في دارك ولا باسكو اتونسيون البنات ما تستعملوش هذيك الرجينه، بالكو سي تري موفي بور لا بو، تري موفي، ماشي علي سي با موفي، سي تري دونجورو. يعني بالك تقدروا تستعملوها في يديكم لا في رجليكم، مي في لو فيزاج ديروا في بالكم باللي دون كالكو زاني توليو جو بليسي في وجهكم. دونك دو بريفيرونس ديروا دي كريم هكذا ديبيلاتوار، خليها في الدار، ديريها مالغري ما تخرجيش، ما اون سي جامي وحده وعيط لك، عندك خرجه، عندك هكذا، عندك مرض، عندك الوغ يفو لازم الصباح تنقي روحك، تسقني روحك وتستنى كاش خبر بعد شهر يجي ولا با سافوار. فوالا لازم لكم تانيك هذا. ما نوريهش كاع باسكو نوري الفوتوغراف تقدري c'est bien dommage عندي comme ça tu peux pas. Voilà, c'est dommage parce que عندي un miroir هنايا، c'est un miroir en zoom. C'est voilà, donc c'est bon, ما حبيناش نوريوه. C'est bien dommage. عندكم il faut toujours avoir un vaporisateur. Un vaporisateur هكذايا سي بور باش يعني لو فيزاج il se rafraîchit. bon الا عندكم وحده تنجموا تصيبوا وحده هكذايا دو سو جور، سهل تجيبي هكذا، تجيبي الماورد ثاني كي تري تري بون، تفرغيه في تكون عندك هكذا مش عارفه ما تسحقيهاش ولا فوالا، وديري فيها الماورد وترشي وتكبيها، vous vaporisez le visage نتاعكم. c'est très bon. c'est vraiment هاد لا لوسيون هذه جو فو لا كونساي، راكم تصيبوها عند العشابين، عند كاع فوالا، ديريها وكي مع الصباح هكذاك تكوني خارجه vous vaporisez voilà، vous vaporisez le visage comme ça هكذا. بون انا هذه ماشي ما ورده، سي با باغي، فوالا هذه سي صافي بارتي مع هذه كيف دونك تيا ديري لها الماورد. كاينه اوتر شوز ثانيك كي تخرجوا مع الصباح ولا على بالكم السمش تو سا، يفو يوتيليزي هاد الاخر، باسكو حنا عندنا واحد لو كليما شويه بتي بو ديفيسيل. السمش هذيك تضرب دون دي زوندروا يبان بالخف تكحل لو فيزاج. دونك هذه سي بور بروتيجي لا بو باش ما تكحلكمش. الشري تكون هذه دائما عندكم في الدار، سا ديبون هذه تاع راهي 60 تصيبوا بزاف، راهي عندها فارماسي، كاين جومي، كاين بزاف لي مارك. دونك ديري هذيك تكوني خارجه، تكون عندك في الدار توت فاصون، ما تنساياش، يفو با اوبليي هادو ديما يكونوا محطوطين على اليد. اوكي بون ندورو
لي الشعر attention الشعر aussi c'est un petit peu délicat باش تصيبوا زعني des très bons sérums. bon حنا كنا في الوجه مي معليش نضرو ثاني الشعر. كاينين دي سيروم اي دي سيروم كاين لي سيروم يطيحوا الشعر كاين لي سيروم يبسوا الشعر كاين دونك يفو شوازير لو ميور بون هذا كيف بون ماشي انا ماشي باش تروحوا تشريو كيما تاعي مي لازم الا صبطوا واحد بوركوا با بالك تصيبوا هكذا جو نسي با دونك ديروه vous utilisez des produits de marque ماشي تشريو حاجه هكذاك تاع 10000 ولا جو سي با كوا ومن بعد تعشيو في المشاكل مع شعركم ومع لابو تاعكم جو سي با. كاين اوسي حنوريلكم لي في حنوريلكم واحد الاخر واحد un outil pour le visage. ما نعرف إلا تصيبوه نتوما ولا ما تصيبوش جو نسي با. فوالا دونك عندنا هذه إلا تقدروا تصيبوها elle est super efficace pour donner le lisseur pour la peau. هي هذه تستعمل بالبيل بون وكي تكملي إلا تصيبوها سي بون إلا ما تصيبوهاش يبقى دابا شوفوا كاش واحد يجيبها لكم. فوالا هذه سيغ ا كوا هذه بون ما جو في كوم سا دو سولف يدك سي تو دونك هذه علاش نستعملوها دونك جو في فو دير بوركوا. pour lisser la peau يعني باش تمشيو لي فان تاع وجهكم. فوالا دونك حنا واش راح نستعملو شوفوا واش فيها هادو فيها دي بروس هكذايا فيها 3 بروس. دونك تستعملي لا بروميير تستعملي هكذا لا بروميير وتجيبي عندها الاخر تاعها عندها هكذايا عندها شغل ان جيل هكذا كوم ان جيل. انا ما سي بيان دوماج ما عنديش اون بيرسون هكذا باش ندير بنتي كتديري لي ليا باش نوري باش نخدم معاها. دونك هكذا شوفوا لو جيل هذاك كيفاش داير. جو فو مونطر كوم سا سور لي مان. هذه ماشي تاع اليدين تاع الوجه. فوالا تحكمي شوفوا كيفاش راه يدور. فوالا وتبقاي شوف تدلكي غير هكذا غير بالعقل رغال ساليس لا بو و غير هكذا غير تو دوسمون تقعدي واحد 10 مينوت ولا وانت تدلكي هذوك لي ريد وهذوك لي ريدول كاع يتنحاو. فوالا انا هادي سي بور لو فيزاج ومن بعد اون فوا نكملو تجيبي تمسحي الفخر تاعك. ومن بعد واش ديري باسكو هذه راهي فيها سيشوار دونك تنحيها و نجيب اون اوتر بروس هكذايا. فوالا دونك ما نزيدش ندير لا كريم تاعي لو جيل هكذاك. دونك بعد فو كونتينيوي هكذا. يعني سي ماجيك
كاينين هكذا على مان وكاينين الكتريك كاين مانويل وكاين تاع لي بيل وكاين تاع لا بتريسيتي دونك انا تاعي فوالا هكذايا وزيتيني تغلقيها ما يلزمش تخلي لها لي بيل تاعها باسكو سي فوالا تنحي لها كاع دوزان هكذا مي يفو لي لافي حتى تغسلهم تنحي كامل لي بيل فوالا وتعاودي ترجعيها في الكوفركل تاعها وتعاودي ترجعيها في الكوفركل. اتونسيون الي تري تري افيكاس. بون ودركا نروحو ليسونسيال. ليسونسيال هو واش سي دي كريم. شوفوا كاين دي كريم هكذا تاع ما تستحقروهمش هادو فوالا لي كريم هادو تاع زمان تاع الورد وكامل فريمون هادو يديروا واحد نتائج انكرويابل البنات تعمليها لبنتك تكون بنتك هكذا كذا لاج دو لادوليسونس وكاع ديريها لها سي فرانشمون سي حاجه روعه. واتونسيون هذه راهي مخدومه بالورد ناتوريل مخدومه هذه ماشي دي تروك ماشي اسم هذاك لو لي تروك بون اللي فيهم مواد هذوك وكاع دونك بالورد ناتوريل. ما اتونسيون ميم كي ديروا حاجات في وجهكم نو ميتي با نيمبورط كوا عرفوا واش ديروا في وجهكم. نكملوا لي الاخر تاع الشعر. ولا ثاني تصيبوا هادو سي اون كريم فوالا مخدومه بلا سوا ديروها في لا تصيب لا تصيبوها جو اتونسيون يعني نقول لكم لا تصيبوا دونك تصيبوا الا تصيبوها هذه سي نتوما ديما دو فاصون دائما كي توسيو شعركم وكاع ابري لو سيروم ولا ديروا هذيك قبل ما ديروا السيشوار. Avant de mettre le séchoir, il faut vous protéger les cheveux. لازم شعركم يعني تحميوه قبل ما ديروا له هذاك لو سيشوار. بون لازم هذه دونك لي ديرني هي واشنو لازم ديما تكون عندكم ان ديودورون سي اوبليغاتوار في الصاك نتاعك. تعرفونا حنا نسا شويه اون ترانسبير وكامل دونك دائما اي اون بليس راني نقول لكم ما تتبعوش لي مارك اللي راني نوري فيهم كل واحد كيفاش. وإلا ما عندكش هذه دونك هذا ثانيك سي تري بيان. هذا سي دي ستيك دوك ما على باليش الا راه يبان لي بالمقلوب في التليفون ولا كيفاش راه يبان جو سي با ولا ما كاش ديروا دي ستيك كيما هادو تخرجي ولا سا ما يواسيلكش سا نو تاش با الشوميزي تاعك ولا كاش حاجه فوالا. دونك حنا اون تيرمين افيك سا وعندنا دي بارفان. ما تنسايش دائما يفو افوار دي بارفان. شوفوا كاينين دي بارفان نديروهم دائما ما يهمش ديريه دائما تجيك خرجه حمام ولا حاجه ولا ديري طون بارفان بصح بارفان تاع دائما وتاع اللي تخرجي به ماشي كيف تاع العراس وكاع دي تروك دي سواري تو سا ماهوش كيف. باغ اكزومبل انا جو دون ان اكزومبل هذه بون سي اون تواليت اللي انا نديرها دائما و كي باش واحد يخرج وكاع دونك فو ميتي دي بارفان دو مارك فوالا. كي تجي خرجه ولا عندك هكذا خرجه ولا عرس ولا تروحي عند حبابك ولا يفو فواغ ان بارفان دو مارك اللي تخليه دو كوتي كاع ما تمسيهش. هذه هي لا فيديو تاع اليوم. ان شاء الله يا ربي تلقاكم بخير وان شاء الله vous avez pris des bons conseils ونقول لكم بقى على خير. نوبليي با دو vous abonner ما تنساوش ديروا دي كومونتير وان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر. نقول لكم بقاو على خير et à bientôt.